قلال رفدت مشطوب. والحمد لله اللي راجل ومن يرحم امرأة خلاته، يرحم راجل خلاه، ولين يعود يقر فينا خير قر فينا يحيى الحد، قر فينا ابوه الحد. هوب تل وقبله وساحه. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي الا بالله ولي توكلت عليه. نختار نقول بعد قلنا قاع ارجاي بن هم كي قال الراجل مزود خام صام قبله ولا في يعرف قاع ايش يقول، كله تابع المواليد لين الحماء والتراشيح وزال كذا ما يعرف قاع قبل من بعد، لا يعرف الديمقراطية ولا كذا كذا بيجمع عندنا القدام والسلام المسلمين. شنو قالوا شريحة الحراطين. انا هان قد نقول ماني جاي بس من السياسة، جاي بس من تكلم من فوق. هاو الرجال ابا واما انت قول لي تكلم من فوق. لا يفصلني معاهم سياسة، لا يفصلني معاهم شيء غير الحد منهم. كي قال اللي مريد والحد يقول لا انا قلت يعني ما يلقوا داير حيوان ولا حيوان قلب. الحراطين اللي راوا في الشدة وفي الرخاء، ولا فعل عنده باش يتعشى، ولا يعرفوا باللي من يطلعوا رفام خبات، راوا الله هاي الخيمة صحيح بكوارها وحراطين. صحيح صحيح، انا معاي ورجع لا يقلع منه سبيبه خيرهم الصار لا يعرف الصار لا يوجب اللي اللي عنده شيء معروف، واللي قرزي شيء معروف، وما قرزي واللي معروف. وهاي بعض نختار يقولون ينباح، لكن قال غير ينباح. ولاد عم شر ما عليهم وين خليه. وشارهم ولاد عمهم شر ما لا عليه الحراطي. عاد يقولون الشيوخ الحراطي. قال خليه. الله.